رحت ترشحت، كي خرجت الصحافة كلها موجوده، حطيت الملف تاعي، جاو الصحافه، قلت لهم اني مترشح واساند رئيس الجمهوريه. واحد الصحفي الماني قال لي هذه غير منطقية وغير معقولة تقول. قلت له هذه مازال، هذه القراية مازال ما وصلتوا لهاش، راك توصلوا لها على سنوات، 20 سنه.